السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. متتبعي القناه، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم طورطه بحجم عائلي، كتجي رائعه بواحد الكريمه ديال الحامض، يعني سهله ان شاء الله. الا جربتوها غادي تنال الاعجاب ديالكم. نبداو على بركه الله في المقادير وطريقه التحضير ديال هذه الطرطه. ولكن قبل غادي نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله على بركه الله. بالنسبه لاول حاجه غنشاركها معكم هي الجينواز. بالنسبه للبنات اللي مهتمين، يعني الا بغيتو نشارك معكم الجينواز يعني في فيديو بوحدو، خلوها لي في التعليق وان شاء الله غادي نشاركها معكم. المهم بالنسبه لهذا الجينواز غادي نحتاج ان شاء الله 6 البيضات يكونوا بحراره ديال المطبخ، ضروري يكونوا سخان، يكونوا في الثلاجه، او الا كانوا في الثلاجه ديروهم هكا في شويه الماء سخون هكا ولا دافي وصافي باش يشدوا الحراره شويه. بالنسبه للسنيده عندي 200 غرام دقيق، 200 غرام، واحد الخماره وميكسو. هاد الميكسو كيتباع عند هادو اللي كيبيعوا لوازم ديال الحلويات، هو زوين يعني كيخلي الجينواز ناجحه. وبالنسبه باش نكه يعني الجينواز ديالي غادي نحتاج الفاني، النكهه ديال الفاني. بالنسبه للطريقه سهله، كناخذوا البيض يعني كامل كنضيفوه، كندير قبيصه ديال الملح اللي ما ذكرتهاش في المقادير، راه غتشوفوني باللي راه نسيتها. وغادي ندير معلقه ديال الميكسو يعني ونص معلقه ديال هذيك النكهه ديال الفاني صافي وسنيده. وغادي نطحن يعني الكل. الا كان عندكم هذا الخلاط الكهربائي ديروه، ما عندكمش حاولوا تطلعوا بمونينكس، يعني هاد الجينواز ساهله. صافي كنخلط الكل، عاد غادي نضيف هذا الدقيق والخميره. يعني هذا الجينواز راه ساهل، ما تحتاجوش يعني تدخلوا الدقيق غير بالتدريج وداكشي، لا كنضيف كل شيء بخطره. صافي كنخلط وكندير، بغيتو ديروه في مول دائري بغيتو ديروه في مول هذا عادي. كيف ما قلت لكم يعني تقدروا ديروا في يعني المول اللي عجبكم ديروا فيه، سواء طويل سواء دائري ماشي مشكل. كيف ما لاحظتوا انا راه نسيت الملح يلاه ضفتها. غادي نخلطوا تيبان لينا الخليط ولا ابيض، تما صافي كنحبسوا تقريبا مده 10 دقائق وانتم كتخلطوا باش تحصلوا على هذه النتيجه. صافي مباشره هانتوما كيف ما كتشوفوا مباشره كناخذ واحد اللاطه الا كانت عندكم، كديروا لي هذاك الورق ديال الزبده، صافي كتخويو فيها العجين، كتدخلوا الفران، راه دغيا كطيب الجينواز. ردوا ليها البال، كنديرها من الفوق يعني والعافيه تحت منها حتى كتشد شويه، كنزلها غير تحمر صافي كنخرجها. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا كنسرح في اللاطه ديالي، وغادي نحاول انني نقاد مزيان يعني السطح ديال هذا الخليط، وغادي نحاول انني نضرب به هكا باش الا كان داك الهواء وسط هذا الخليط ديالنا يطلع الفوق. صافي البنات، انا هنايا الجينواز ديالي راه خرجتها، وهنا الكريمه راه ما وريتش لكم الفيديو بحالاش نمونطي باش ما نطولش الفيديو بزاف، يعني كلشي كيعرف بحالاش يطلع الكريمه، راه ساهله. بالنسبه للكريمه هنا انا استعملت هولالا ولا سميتها، المهم هي غوز هي اللي خدمت بها. صافي هذه هي الجينواز ديالي. كيف ما كتشوفوا انا راه رش عليها السنيده، حيتاش باش ملي كنحطها في الورق باش ما يلصقش ليا، يعني داك الوجه ديالي يلصق ليا في الورق كنرشو سنيده. صافي دابا كنحيد هذاك الفائض ديال السنيده اللي كنت درت، ومباشره غادي نبدا نمونطي فيها ان شاء الله. صافي دابا مباشره غادي ندير الاطار ديالي. بالنسبه باش سقيت يعني الجينواز ديالي استعملت انا الحليب، تقدروا ديروا اللي بغيتوا. صافي دابا كنشد هذا الكريمه ديالي، كنحاول انني نقادها مزيان مزيان. من بعد ما سقينا ضروري انكم تسقيو الجينواز مزيان، ماشي عاوتاني تولي هذا يعني تولي تفرتت ليكم. المهم سقيوها باش ما تجيش لينا ناشفه. صافي كنقادو بهذه الطريقه اللي ساهله، تقادو مزيان الجوانب وما تكثروش لا كريم بزاف.
صافي هنا من بعد ما قديته هنا غادي ندير الطبقه المقرمشه. انا عندي غير هذاك بيمو داك سميتو سنيكرز ولا مع سنيكر ولا سميتو المهم اللي عندكم ديروه، عندكم الكركاع ديروه، عندكم اللوز ديروا اللي بغيتو، يعني هذا الشيء كيبقى اختياري. غديروه في الطبقه الاولى وتحاولوا تدخلوه يعني باش الا حطيتوا الجينواز ديالكم ما يعني تشد لكم مزيان. غادي تشوفوا معايا الطريقه يعني كيفاش درت باش دخلت هذيك داك الشوكولا لداخل باش ما يديرش لينا باش يشد، باش الجينواز اللي نديروها فوق الكريمه تشد يعني بهذه الطريقه. وكيف ما قلت لكم هادشي كامل كيبقى اختياري. صافي درت الطبقه الثانيه ديال الجينواز، انا درتها في الشوكولا يعني نفس الجينواز اللي درت فيه هكا، واحده درت فيها الكاكاو والاخرى درتها عاديه. صافي كيف ما كتلاحظوا انا كنسقي عاود هذه مزيان مزيان كنسقيها وكنحاول انني نقيس نشوف واش يعني واش مسقيه ولا لا. غادي تشوفوا في الفيديو يعني الطريقه بحال هادشي درت. صافي من بعد غادي ندير ان شاء الله عاوتاني الكريمه من الفوق ونحاول انني نوزعها كيف الاول. مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والمدد المدد يا رسول الله اسقنا بالمدد يا حبيب الله والمدد المدد يا رسول الله اسقنا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى. صافي وكنعاود ندير عاوتاني ديك الطبقه المقرمشه عاود من الفوق ونعاود نفس الشيء يعني كنحاول انني نضغط وهذاك الشكلاط ندخلوه شويه لداخل باش تشد لينا الطبقه الاخيره ديال الجينواز. صافي هنا وصلنا للطبقه الاخيره كيف ما كتشوفوا الجهه الملسه كتبقى الفوق. صافي وغادي نسقيها، ولو انني انا راه في واحد اللحظه راني نسيت ما سقيت الجينواز يعني الحمد لله دغيا حيت ديك الكريمه اللي درت. صافي دابا كنسقيها عاوتاني هي مزيان مزيان عاد كنزيد عليها الكريم. هذه هي الطبقه الاخيره كنحاول انني نقد مزيان مزيان الجوانب وهذا والكريمه حتى هي كنحاول انني ما تكثروهاش بزاف من الفوق باش تجيكم مزيانه. المصطفى حبيبنا محمد على مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك. صافي هنا من بعد ما ساليت كيف ما كتشوفوا غادي نحاول ان شاء الله نغطيها يعني بالسلوفان وغادي نخليها في الثلاجه يعني في الفريغو حتى الصباح. عاد غادي نجبدها ان شاء الله نكمل ليها التزيين ديالها. صافي هنا كيف ما كتشوفوا صباح الصباح وهذه ديالي راه واجده. دابا كنحاول انني نسخن هذوك الجوانب كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقه باش منين نبغوا نحيدوا هذاك الاطار يجينا ساهل. هانتوما غير بالمهل غير بشويه باش ما تهرش لكم الحلوه ديالكم بهذه الطريقه. صافي وغادي نحيدها مباشره ان شاء الله. غادي نقاد هذوك الجوانب حتى هما ونخليكم مع الفيديو لانه شارح نفسه. والمدد المدد يا رسول الله اسقنا بالمدد يا حبيب الله والمدد المدد يا رسول الله اسقنا بالمدد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.
بالنسبه لتزيين الجوانب ديال هاد لاطارت، انا درت هنايا كاوكاو ايفيلي. تقدروا ديروا كونكاسي، تقدروا ديروا اي حاجه، يعني التزيين كيبقى اختياري وعلى حسب الموجود. ديما كنقول هاد القضيه، ما كنبغيش نحكر على الديكور، ماشي اي حاجه درتها انا خصكم ديروها اللي بغيتوا اللي موجود عندكم. صافي دابا غادي نستمر ان شاء الله تنكمل يعني الجوانب كامل، ونتلاقاو باذن الله. المداد المداد يا رسول الله، وسقينا بالمداد يا حبيب الله. والمداد المداد يا رسول الله، وسقينا بالمداد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على مولاي. صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والمداد المداد يا رسول الله، وسقينا بالمداد يا حبيب الله. والمداد المداد يا رسول الله، وسقينا بالمداد يا حبيب الله. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد على مولاي. صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. والمداد المداد يا رسول الله، وسقينا بالمداد يا حبيب الله. والمداد المداد يا رسول الله، وسقينا صافي هنا من بعد ما ساليت كيف ما كتشوفوا، انا غادي نحضر واحد الكريمه، ماشي حد يعني غنحضرها معكم ولكن ديجا حضرتها. فيها كاس ديال الماء، 4 كاس ديال سنيده، درت فيها معلقه صغيره ديال كريم شونتيي، درتها فوق البوطه حتى حسيت بها يعني غلات وبدات كتعقد ليا الكريمه ديالي. حيدتها، زدت عليها لاغوم ديال الحامض. تقدروا ديروا اي نكهه عندكم، بغيتي ديروا ديال الفريز، بغيتي ديروا اي حاجه، المهم كتبقى اختياريه. يعني درت انا ديال الحامض. صافي خليتها يعني كنحركها بهذه الطريقه باش تبرد لي شويه، يعني ما ديروهاش مباشره فوق لاطارت ديالكم بارده والكريمه سخونه، تقدر تذوب لكم هذيك الكريمه اللي فوق لاطارت. صافي دابا غادي نحاول انني نوزعها بالطريقه اللي هي متساويه كيف ما كتشوفوا، والبلايص اللي خاويين يعني كنعمرهم هكا بمعلقه. نتوما راكم عارفين يعني بحالاش غادي تحاولوا انكم تقادوا هذيك الكريمه. ومن بعد ما غنسالي ان شاء الله نوزعها، غادي نديرها في الثلاجه تشد واحد شويه، عاد ديك الساعه نخرجها يمكن ليا يعني نكتب فوقها ونزينها. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري حتى هو، داكشي علاش ما شاركتوش معكم يعني الشكل النهائي ديال التزيين، ما شاركتوش معكم يعني كيبقى داكشي على حسب الموجود. تقدروا تخلوها غير هكا، تقدروا يعني ديروا اللي بغيتوا، يعني ماشي مشكل. انا كان عندي شويه ديسير هو اللي درت. المهم نتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي ديال الطورطه ديالنا. وكان هذا هو شكل نهائي ديال الطورطه ديالنا كيف ما كتشوفوا. ما تضحكوش على هابي بيرثداي درتها حالتها. المهم هو هي المشاركه. نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو مع الصحاب ديالكم والاحباب ديالكم باش تعاون الفائده. وما تنساوش تخليو لي تعليق كي جاتكم الطورطه ديالي. شكرا، الى اللقاء.